السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم شنو كناكل في النهار. هذا النهار الثالث. اول وجبة خديتها مع 1:30، خديت les épinards شحرتهم هكا كما قلت لكم. لحد الان يعني باقي ما نقصش من ال quantité، مازال كندير غير اكل صحي. après نبدا نقص من ال quantité. صافي شحرت les épinards ولحت عليهم خضرة déjà كنت سلقتها وصوتيتها معاهم. صافي وغادي ندير ليها العطريه وداكشي عادي وشوية زويته. صافي ونسوطيهم ونهرس عليهم جوج بيضات. هذه هي الوجبة اللي ديت الاولى للخدمة، كنت صايبتها هذه بالليل، غير بغيت نشاركها معكم باش تشوفوا كيفاش حضرتها. صافي وديتها مع شوية الخس وخيار وشلاضه و la sauce، يعني شلاضه عادية. صافي الوجبة الثانية كانت مع 7:30، يعني نفس التوقيت. هنا درت طاجين ديال الكفتة والبيض. اول حاجة شحرت بصيله كما كتشوفوا في الفيديو. صافي ولحت عليها مطيشه حتى هي عاوتاني تشحر معاها. صافي وغادي ندير العطريه normal اللي كنديرو. كندير بزار سميتو المليحه، شوية ديال الخرقوم الا بغيتوه، ما بغيتوش تقدروا تفاداو. المهم العطريه نتوما اللي كتحبوا. صافي كنشحرهم هكا، كنخليهم يتشحروا. ملي كتشحروا صافي كنزيد عليهم الكفتة اللي عندي كما كتشوفوا في الفيديو. صافي درت هنا شوية الكفتة، نخليهم يتشحروا مزيان. صافي من بعد غادي ندير العطريه ديالي normal، غادي يطيبوا. من بعد غادي نهرس عليهم البيض كما كتشوفوا في الفيديو. donc دابا مازال كنحاول زعما صراحة نتادابطا مع هذا النظام، خصوصا ملي كتكون ولفتي تكوموندي ولفتي الساهل، الاكلة اللي كتجيك دغيا دغيا vite fait كتولفها، كتجيك صعيب انك تطيب راسك وهذا. ولكن كنحاول زعما نتادابطا مع هذا النظام الجديد. صافي هنا ملي كتشحر ليا الكفتة كنزيد شوية ديال الربيع هكايا وكنهرس عليهم البيضات. المهم كما قلت لكم راه ال quantité راه ديال جوج د الناس، داكشي علاش كتكون quantité كبيرة. ولكن quand même مازال واخا هكاك خصني نقص من ال quantité، حيت بان ليا كنكثر بزاف وشي نقص ما غنقصو. المهم حنا دابا في اطار الاكل الصحي ومن بعد نزيدو نقصو عاوتاني شوية. صافي هنايا درت البيض ديالي هرستو فوق منهم. صافي غادي نسد على الطاجين غير على ما يطيب داك البيض. صافي وغادي ناكل الوجبة ديالي. نتمنى يعجبكم الفيديو. الا كنتو اول مرة تدخلوا عندي ما تنساوش تشاركوا، وشكرا لكم بزاف وتهلاو في راسكم بزاف بزاف. bye bye.